خليني أعطيكم هذا السر لوجه الله، احتفظوا فيه. القهوة زي ما هي تشفط معلومات وتنقلها لك، يعني إن شربتها من يد مسمومة، أوكي، إن شربتها في مكان في عزة، إن شربتها من مكان طاقته مو كويسة، إن شربتها من غير ذكر اسم الله. القهوة الوحيدة اللي لا شربتها تذكر اسم الله 3 مرات، بسم الله بسم الله بسم الله، وتشربها أوله وآخره، لأن القهوة هي أو البن، أوكي، مع الماء، والماء معروف أنه هو ينقل معلومة، لكن البن بشكل عام. عشان كذا يقرؤون الفنجان في القهوة، لأن أرجع أعيد نفس المعلومة، لأن القهوة تسرق المعلومات من القرين. عشان كذا اللي يقرون الفنجان يقرونه من خلال القهوة. القهوة خطرة. السر اللي بعلمه لكم لوجه الله، إذا تبون نية خير وانتم تشربون القهوة 3 مرات بسم الله بسم الله بسم الله، مثلا انت مريض قول الصحة والتشافي الصحة والتشافي الصحة والتشافي، اشربها. مثلا تحس انت تبغى حظ، يعني تبغى شيء حلو، تبغى حاجة انت محتاجها، بسم الله بسم الله بسم الله، الحظ السعيد الحظ السعيد الحظ السعيد، مثلا البركة البركة، يعني انت بتطلبها من الله، اوكي، لكن هذا السائل ينقل البركة اللي قلتها انت من لسانك لجسدك، يثبتها، مش انه هو يحققها لك، لكن هو يثبت المعلومة اللي انت طلبتها عشان توصل لكل خلاياك. خطورة القهوة. وحاجة مهمة جدا، ان كان نيتك مو زينة مع حد لا تشرب معاه قهوة، ترى بتنضر، لانها نيتك ذيك اللحظة وانت تشرب القهوة، اذا انت نيتك مو زينة مع هالشخص، انت تنافقه، انت ما تحبه، انت تجامله، انت مو راضي عليه، ها، وتشرب قهوة من يده او تشرب قهوة معاه، بتثبت بجسمك نفاقك، دجلك، كرهك، حقدك بيثبت جواك. احذروا من القهوة. وزي ما هي مصدر لسرقة كل المعلومات تجيبها لك، وزي ما هي مصدر يجيب كل الخير لك، فهذا سبب ارتباط القهوة في التجفيف في الشمس. أتمنى أني قدرت أوصل لكم جزء هالكبر. هو الموضوع مرة طويل مرة عميق، لكن لوجه الله أعلمكم هذا الموضوع. ليش يقول لك أنا هذا الشخص بيني وبينه زاد وملح ما أخونه؟ ليش الملح؟ لأن الملح زي القهوة، لأن مو كل الثقافات عندها قهوة، أوكي، لكن الملح عند كل حد من الثقافات على مدى التاريخ. الملح يشفط معلومات زي القهوة. أي بني آدم لو يحط الملح في يده وتاخذ الملح، إذا أنت خبرة قراءة ترميه تقعد تقرأ تعرف كل معلوماته، نفس قراءة القهوة بالضبط. لوجه الله لا تاخذون ملح من يد حد تحطونه في جسدكم، ولا تلمسونه من يد، أتكلم، لأنه بياخذ معلومات، ياخذ معلومات الشخص، إلا لو الشخص اللي خذيته منه الملح أمك أو حد طاهر، أنت تبغى معلوماته، تبغى نظافته، تبغى البركة اللي ربي معطيها له، خليه يمسك ملح وخذها من عنده، وخليه مثلا تحت مخدتك، خليه في يومك، لأن الملح طارد للأرواح الشريرة. أوكي، الله سبحانه وتعالى جعل فيه الأسرار من الشمس، الشمس اللي خلقها الله، يعني لا يوجد بركة في الشيء أو سر إلا هو صناعة الله. هذا ليس دجل، هذا ليس سحر، هذا غير، مو تشجيع على الخرابيط والخرافات، هذه حقيقة إلهية فيزيائية. الله سبحانه وتعالى جعل بركته في أشياء معينة دونا عن غيرها. الله تجلى في النار لموسى، ليش ما تجلى في شيء ثاني؟ الله تجلى في الجبل، في الحجر، لكن الله لا يتجلى في البشر لأنهم مو نظاف. انزين، فهذا هو لا دجل ولا سحر ولا شعوذة ولا خرافات، هذه فيزياء الكم. أدمغتكم، أنا أتكلم اللي ينقدون هالكلام، لسه ما وصلت لها لأنكم تحت الجهل بمراحل. فسر محتاج شيء تبغى ثبته في معلوماتك، يعني أنت ما عندك، تبغى ربي يرزقك، دعيته يا رب ارزقني وفقني، بسم الله بسم الله، البركة، الرزق، الوفرة، الثراء، الشيء اطلبه، يتثبت بمعلومات جسمك، هو مو يحققها لك، هو يثبتها عندك. إذا أنت تيقنت منها وثبتت عندك صارت لك في عالمك. هذه السر اللي بعطيه لكم لوجه الله تعالى. تعاملوا مع القهوة إنها صديق، وتعاملوا معاها إنها حد معلم قاسي بينتقم منكم في حال كانت نواياكم مو كويسة، فلا تشربونها ونيتكم مو زينة، تراها تثبت. يعطيكم العافية.